ايه هو نظام البكالوريا الدوليه؟ وهتعالى اقول لك كل التفاصيل اللي نزلت عنها لحد دلوقتي من غير ما تدور كتير. سمي الله على رسول الله ويلا بينا نبدا في الفيديو على طول. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. في البدايه صلى الله عليه وسلم والسلام. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. ازيكم يا حبايبنا، يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده هنتكلم عن نظام البكالوريا بكل التفاصيل اللي انت محتاجها باذن الله، وكل حاجه حابب تفهمها ان شاء الله هنتكلم عنها النهارده. واي حاجه انت محتاجها اكتب لي تحت في الكومنتات، هرد عليك باذن الله على اي سؤال انت هتجاوبه، على اي سؤال انت هتساله باذن الله. سمي الله على رسول الله ويلا بينا. مبدئيا كده نظام البكالوريا اسمه اصلا نظام البكالوريا الدوليه. يعني الدوليه ليه؟ لانه اصلا معتمد في اكتر من 150 دوله على مستوى العالم، فده مش نظام جديد. مبدئيا كده ايه الهدف من نظام البكالوريا؟ اول حاجه طبعا هو يخلي الطالب يبقى متعود على الفهم والتشغيل الدماغ بدل الحفظ والتلقين. ثاني حاجه طبعا بيخلي الطالب يكون عنده اكتر من فرصه للامتحان، مش فرصه واحده بس زي ثالثه ثانوي كده. ثالث حاجه ده نظام دولي معتمد، والخطه بتاعته ان هو ان شاء الله يطور التعليم في مصر. فهنشوف طبعا اذا كان ده هيطور التعليم في مصر ولا هنفضل زي ما احنا ولا هيبوظ الدنيا باللحظه. بالنسبه لنظام البكالوريا فانت نظام البكالوريا بيكون عندك من 3 سنين زي الثانويه العامه بالظبط، ولكن في تفاصيل زياده عن الثانويه العامه. اول حاجه انت عندك اولى ثانوي بيبقى اسمها مرحله تمهيديه، وبتدرس فيها 7 مواد اساسيين ومادتين بس لا يضافوا للمجموع. السبع مواد الاساسيين دول بيكون عربي ودين وتاريخ وفلسفه ومنطق ورياضيات وعلوم متكامله. طب بالنسبه للمواد التي لا تضاف للمجموع فبيكون الفرنساوي والكمبيوتر. تمام، ودي حضرتك مرحله انت مش هتحاسب عليها ومش هتفرق معاك في الكليه، يعني كده كده مرحله انت بتعدي بيها وخلاص مش هتفرق معاك بعد كده. طب بالنسبه للمرحله الاساسيه اللي بعدها بقى ثانيه وثالثه ثانوي. ثانيه وثالثه ثانوي ليه؟ لان دي حضرتك هي اللي هتحدد الكليه اللي انت هتدخلها، يعني مش زي ثانويه عامه بتحدد من سنه واحده بس اللي هي ثالثه ثانوي، لا دي هتحدد من ثانيه وثالثه ثانوي. طبعا في ثانيه وثالثه ثانوي بتاخد في السنتين 7 مواد ب 700 درجه، تمام؟ تاخد 4 مواد منهم في سنه ثانيه وثلاث مواد بس في سنه ثالثه. الاربع مواد دول في 3 مواد اساسيين لكل المسارات. ايه المسارات دي؟ مش شعب، لا مفيش شعب، مفيش علم وادبي وعلم علوم وادبيات، مفيش الكلام ده خلاص انتهى، تمام؟ بقى عندك دلوقتي مسارات. ايه المسارات دي؟ هنتكلم عنها دلوقتي. بس عموما في سنه ثانيه بتاخد 3 مواد اساسيين ايا كان المسار اللي انت بتدخله، بتاخد ال3 مواد دول وماده واحده من المسار اللي انت بتدخله، تمام؟ في سنه ثالثه بتاخد ماده واحده اساسيه لكل المسارات برضو ومادتين من المسار اللي انت بتدخله. ايه هي المسارات دي؟ اول مسار عندك هو الطب وعلوم الحياه، ثاني مسار الهندسه وعلوم الحاسب، ثالث مسار الاعمال ومش الاعمال اللي هي السفلى والكلام ده، اللي هي البيزنس مان يعني كده، رابع مسار هو الاداب والفنون. وفي سنه ثانيه ثانوي بيكون عندك 3 مواد اساسيين زي ما قلنا، العربي والتاريخ والانجليزي. ولو دخلت مسار طب وعلوم الحياه فبيكون عندك فرصه يا اما تاخد يا اما رياضيات او فيزياء، ماده واحده منهم، تمام؟ والماده طبعا ب 100 درجه، فانت عندك 3 مواد اساسيين ب 300 درجه وماده واحده هتاخدها على حسب المسار اللي انت بتدخله ب 100 درجه، يبقى كده عندك 400 درجه في ثانيه ثانوي. يبقى طب وعلوم الحياه يا اما رياضه او فيزياء، ولو دخلت هندسه علوم حاسب يا اما كيمياء او برمجه، ولو دخلت اعمال تاخد يا اما محاسبه او اداره اعمال، ولو دخلت اداب وفنون فبتاخد يا اما علم نفس يا اما فرنساوي. بالنسبه لثالثه ثانوي فانت عندك ماده اساسيه ومادتين على حسب المسار اللي انت دخلته زي ما قلنا. الماده الاساسيه دي يمكن اكتر ميزه هم عملوها هي ماده الدين، بدل ما كان الدين ماده لا تضاف للمجموع، وده بيخلينا ان احنا نشوف بلاوي حرفيا في الثانويه العامه. فان شاء الله اضافه ماده الدين لكل المسارات تكون حاجه كويسه باذن الله في نظام البكالوريا. طب بالنسبه للمسارات، اول مسار عندنا هو الطب وعلوم الحياه زي ما قلنا، بتاخد يا اما احياء يا اما كيمياء، وفي كلام ان هم هيبقوا مستوى رفيع. طب ايه هو مستوى رفيع؟ انا عن نفسي المستوى الرفيع ده يعني اخر تجربتي ليه كان لما كنت في ابتدائي وفي ثانوي اعدادي، كنت في معهد نموذجي مش معهد عادي، تمام؟ المعهد النموذجي ده كان فيه عندنا حاجه اسمها انجليزي مستوى رفيع وحاسب آلي مستوى رفيع. المستوى الرفيع في الانجليزي ده كان انجليزي مستوى اعلى من المستوى العادي، يعني زمان اللي في المعهد العادي او في العام ما كانوش بياخدوا الانجليزي احنا كنا بناخدوه، كان انجليزي مستوى رفيع ده مستوى اعلى وافكاره اعلى والكلام ده، فكان افضل من الانجليزي اللي هو العادي. فلو هم فعلا هيعملوا احياء وكيمياء او اي ماده من المواد بتاعه المسارات ديت، سواء كان في المسار بتاع الطب وعلوم الحياه او المسارات الثانيه، هيبقوا كل المواد دي مستوى رفيع، فده طبعا هيفرق جدا جدا في مستوى المواد، وده فعلا هيفرق مع الطالب لما يدخل كليه بعد كده. فبالنسبه للاربع مسارات سنه ثالثه ثانوي، اول مسار الطب وعلوم الحياه بياخد الكيمياء والاحياء ومستوى رفيع زي ما قلنا، ممكن يكون مستوى رفيع او ممكن يكونوا مش مستوى رفيع، هنشوف بعد كده هيقولوا ايه. وبالنسبه للهندسه وعلوم الحاسب فبتاخد فيزياء ورياضه، مش او خلي بالك ورياضه، يعني فيزياء ورياضه مستوى رفيع برضه. ولو دخلت اعمال فبتاخد رياضيات واقتصاد برضه. ولو دخلت ادب وفنون فبتاخد جغرافيا واحصاء. طبعا كده عندك في ثالثه ثانوي 3 مواد ب 300 درجه، وفي ثانيه ثانوي 4 مواد ب 400 درجه، يبقى المجموع الكلي 700 درجه، وبتحاسب على الكليه اللي انت هتدخلها بال 700 درجه بالسنتين، مش زي ثالثه ثانوي سنه واحده. طب بالنسبه لبعض التفاصيل اللي زياده، عندك في حاجه اسمها التحسين. ايه التحسين ده؟ ان انت بدل ما في ثانويه عامه بتدخل امتحان مره واحده يا صابت يا خابت، فبالنسبه للبكالوريا فانت عندك فرصه تدخل امتحان بدل المره مرتين. انت بتدخل مثلا امتحان المره الاولانيه دي اجباري وكل الناس لازم تدخلها، يعني زي امتحان ثانويه كده، امتحان ثانويه بتدخله اول مره. طب الثانويه لا، انت
عندك دور تاني وبتاخد فيه نص الدرجه. طب بالنسبه للبكالوريا لا، ممكن تقدر تدخل الامتحان تاني، بس طبعا لو انت تانية ثانوي فبتمتحن اول امتحان في شهر 5 وتاني امتحان في شهر 7، فتقدر تحسن في شهر 7 وبتحسب على الدرجات او بتاخد الدرجات اللي انت جبتها في الامتحان الثاني. يعني انت مثلا في ثانويه عامه لو انت قفلت في الدور الثاني بتاخد نص الدرجه برضه، تمام، جبت 55 بتاخد نص الدرجه برضه. طب في البكالوريا لا، بتاخد الدرجات اللي انت جبتها في الامتحان التحسين بس. طبعا امتحان التحسين بيكون ب 500 جنيه للماده الواحده، ولو عايز تدخله بتدخله عادي، مش عايز تدخله براحتك، دي حاجه اختياريه. اما الامتحان الاول بيكون اجباري. طب بالنسبه لعيوب ومميزات نظام البكالوريا، ان انا شايف ان النظام كويس في حاجات ووحش في حاجات، وطبعا مش انا اللي اقدر احدد ديت، ولكن مستني اعرف وجهه نظرك للموضوع ده. فاكتب تحت في الكومنتات انت شايف نظام البكالوريا هل كويس ولا هنفضل في الوحله زي ما احنا، وهل هيغير فعلا في نظام الثانويه العامه او هيغير فعلا في نظام التعليم في مصر. وطبعا نظام الثانويه العامه يا جماعه ما اتلغاش، هيكون ليك حق ان انت تدخل يا ده، عايز تدخل نظام ثانويه براحتك، عايز تدخل نظام بكالوريا براحتك. ولا مهتم تعرف تفاصيل ثانيه عن التعليم او مهتم ان انت تسمع نصائح دراسيه او نصائح في اي مجال ثاني باذن الله، ما تنساش تاخد لك طبعا لفه في القناه تعرف محتوانا باذن الله، وما تنساش تعمل اشتراك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وزي ما قلت لك اذا امتد عليك على هذا الفيديو فاعلم ان ابليس قد منعك مش الشيطان. ننسى صلاه على النبي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، نشوفكم على خير، سلام.